السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم غادي نديرو الطريقة ديال إزالة شكل غير محدد الثاني اللي هو لانفيني، يعني الطريقة ديالو كيفاش كنتعاملو معاه باش كنحيدوه، بحال كيما درنا في الشكل غير محدد الأولاني ديال 0 على 0. مزيان. قبل ما ندوزو لهاد الشكل غير محدد خصنا نعرفو كيفاش نتعاملو مع واحد النهايات قبل منه، اللي هما اللي كتكون إكس طونفير بلس لانفيني ولا إكس طونفير موان لانفيني. يعني دابا غندير واحد المثال الأول باش نشرحو فيه كيفاش نتعامل مع ديك النهايات الأولانيين، عاد ندوزو للشكل غير محدد ديال لانفيني. مزيان. دابا أنا غندير واحد المثال. أحسب النهاية التالية. مثلا كيجيو هنا كيعطيونا مثلا ليميت إكس طونفير بلس لانفيني ديال جوج إكس أس 3 ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس زائد 7، مثلا بحال هادي. دابا هادي عندنا هنايا إكس طونفير بلس لانفيني، يعني كيفاش كنتعاملو مع هاد النوع ديال النهايات، كيفاش كنتعاملو معاهم. دابا هنا كنشوف واش عندي هنا حدودية. إلا كانت عندي حدودية كناخد أكبر أس، أكبر درجة ديما. يعني مثلا دابا حنا كنحسبو إكس طونفير بلس لانفيني ولا إكس طونفير موان لانفيني، أول حاجة خصني نشوف واش عندي حدودية. إلا كانت عندي حدودية كناخد أكبر أس، إلا ما كانتش عندي حدودية ما كناخد حتى شي حاجة. مثلا دابا في هاد المثال هذا غنجيو هنا غنديرو ليميت إكس طونفير بلس لانفيني ديال جوج إكس أس 3. علاش؟ حيت هو الكبير، هذا راه جوج وهذا 3 حيت هو الكبير، ما كناخدوش الصغير. تساوي، إذا هنا إكس أس 3 كنعوضوها بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني في جوج هي بلس لانفيني. تنجيو في الآخر تنديرو إذا ليميت إكس طونفير بلس لانفيني ديال جوج إكس أس 3 ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس زائد 7 كتساوي بلس لانفيني. هذه الطريقة ديالي كيفاش كنتعامل مع هذا النوع ديال النهايات. غنديرو مثال واحد آخر باش نزيدو نوضحوها مزيان. مثال أحسب النهاية التالية. ليميت إكس طونفير موان لانفيني ناقص 3 إكس أس 2 زائد جوج إكس أس 4 ناقص إكس زائد 1. مثلا بحال هادي. دابا هنا عندنا هادي حدودية، هادي حدودية من الدرجة أياش؟ من الدرجة رقم 4. دابا هنا عندنا الدرجة رقم جوج، هنايا 4 وهنايا 1. حنا شنو غناخدو؟ حنا قلنا كما قلنا قبيله غادي ناخدو أكبر درجة. إذا غنجي هنا غندير ليميت إكس طونفير موان لانفيني ديال جوج إكس أس 4. ما كناخدش هادي ديما، هذا هو الأول، ما كناخدش هادي ديما هو الأول، لا، كناخد شكون هو الكبير في الدرجات. هذا هو الكبير، هذا هو الصغير. هذا كناخد هذا كامل بالإشارة ديالو كامل كناخدو، هذا مكاينش هي ناخدو حيت هو الصغير. تساوي هنا موان لانفيني أس 4 هي بلس لانفيني في جوج هي بلس لانفيني. وغنجي هنا وغندير إذا ليميت إكس طونفير موان لانفيني ناقص 3 إكس أس 2 زائد جوج إكس أس 4 ناقص إكس زائد 1 تساوي بلس لانفيني. هذه الطريقة ديال كيفاش كنتعامل مع النهايات. هادو النهايات ديال إكس طونفير بلس لانفيني موان لانفيني ديال الحدوديات. مزيان. دابا غندوزو واحد المثال واحد آخر باش نزيدو نوضحو الفكرة مزيان. أحسب النهاية التالية. دابا أنا غادي نحسبو النهاية التالية اللي هي ليميت إكس طونفير بلس لانفيني
دابا أنا غنحاول نستعمل شوية الكسر. جوج إكس أس تلاتة ناقص إكس زائد واحد على إكس أس إثنان زائد إكس زائد تمنية. دابا هادو النوع ديال الحدودية اللي كيكون في القسمة. دابا أنا هنا عندي دابا قسمة، هادي حدودية من الدرجة رقم تلاتة وهادي حدودية من الدرجة رقم جوج. إذا أنا شنو غادي ندير؟ غندير تساوي ليميت إكس طونفير بلوس لانفيني، غندير واحد الكسر، غناخد شكون هو الكبير الفوق. الكبير هو هذا، غناخدو كامل جوج إكس أس تلاتة، ولتحت بما أن هي حدودية غناخد شكون هو الكبير ديالو. الكبير ديالو هو إكس أس إثنان، وغندير هنا تساوي ليميت إكس طونفير بلوس لانفيني. عندي واحد الاختزال، غنختزل هنايا واحد جوج وهنا واحد جوج، إكس أو كاري مع إكس أو كاري غتبقى ليا جوج إكس تساوي هنا إكس باش غنعوضها ببلوس لانفيني، جوج في بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. وفي الآخر غنجي غنكتب إذن ليميت إكس طونفير بلوس لانفيني ديالاش ديال جوج إكس أس تلاتة ناقص إكس زائد واحد إكس أس إثنان زائد إكس زائد تمنية كتساوي بلوس لانفيني، كتساوي بلوس لانفيني. هادو هما الطريقة الأولانية كيفاش كنتعاملو مع هاد النهايات. هادو نهايات عاديين في إكس طونفير بلوس لانفيني ولانفيني، ومرة كيتحطو في الامتحانات تا هما وفي التمارين كيكونو بزاف. الأغلبية كيكون مكيعرفش كيفاش يتعامل معاهم. دابا أنا وريتكم الطريقة ديالي كيفاش نتعامل مع هاد النوع ديال الشكل، هاد النوع ديال النهايات. دابا عاد غندوز دابا للشكل غير محدد اللي كنطيحو في لانفيني لانفيني. يعني شنو هما الأمثلة اللي كنطيحو في لانفيني لانفيني؟ يعني قبل من هادشي هذا غنديرو خاصية. خاصية شكل غير محدد ديال لانفيني على لانفيني. هاد الشكل غير محدد ديال لانفيني على لانفيني شنو تنديرو؟ نعمل ب إكس أس إن. هنا مننساوش أن مهما يكون إن كينتمي لمجموعة إن إطوال، يعني الأعداد الصحيحة الطبيعية اللي مكيكونش فيها الصفر. مثلا ممكن نعمل بإكس، ممكن نعمل بإكس أس إثنان، ممكن نعمل بإكس أس تلاتة، إكس أس ربعة، إكس أس خمسة، شحال من مكان على حسب العملية اللي كيكون عاطيناهم معايا. مزيان. هنا دابا غنديرو واحد المثال. أحسب النهاية التالية. عطاونا همايا مثلا عطاونا الليميت إكس تؤول إلى بلوس لانفيني، ندير واحد الكسرة بحال هاد الشكل، مثلا جوج إكس أس إثنان زائد إكس ناقص واحد على إكس زائد تلاتة. مثلا دابا هادي بغينا نحسبوها له، كيفاش غنديرو ليها؟ دابا لتحت عارفة أن هادي حدودية من الدرجة رقم واحد، ولكن الفوق راه ماشي حدودية. علاش؟ حيت هنا كاين واحد الكسر اللي هو هذا. حنا قلنا الحدودية ديما كيكونو بحال هاد الشكل، يعني كيكونو من الدرجات بحال هاد الشكل، كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل. أما هادي مكتسماش حدودية. علاش؟ حيت هنا كاين واحد الكسر صغير، ما خصوش يكون كسر صغير، خاص تكون حدودية عادية. مزيان. دابا بما أن هادي ماشي حدودية وهادي حدودية، هنا كنضطرو أننا خصنا نعوضو كلشي، يعني فيما بان شي إكس نعوضو بالبلوس لانفيني ديالو. نديرو هنا تساوي كسر بحال هاد الشكل. دابا هنايا إلا عوضنا بلوس لانفيني شحال غيعطينا؟ بلوس لانفيني، بلوس لانفيني زائد بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. هنا واحد على بلوس لانفيني، ديما عدد على لانفيني كيعطينا الزيرو، ديما عدد على لانفيني كيعطينا الزيرو. إذا دابا هذا كامل كيساوي زيرو، صافي هذا كامل كيساوي زيرو. إذا دابا هنا غيعطينا بلوس لانفيني، وهنا هي بلوس لانفيني زائد تلاتة هي بلوس لانفيني. إذا هذا شنو كيتسمى؟ شكل غير محدد صفر على صفر.
دابا كيفاش كنتعامل مع الشكل غير محدد اللي هو كنرجعو للخاصية. ها هي نعم نعمل ب إكس أس إن، يعني غنعمل دابا هنا ب إكس هو الأول، ديما نجربو إكس هو الأولانية. دابا هنا غنجي غندير ليميت إكس طونفير بلس لانفيني، غندير واحد الكسر وغنعمل بإكس عادي، إكس عامل. هنا شنو غيبقى في الحد الأول؟ جوج إكس زائد هنا شنو غيبقى في الحد الثاني؟ واحد ناقص هذا اللي كيكون في الكسر. كيفاش كنتعاملو معاه في التعميل؟ ديما هذا اللي كتعمل به هنا كتضربو لتحت، هذا اللي كتعمل به هنا كتضربو لتحت، يعني واحد على إكس كاري. نفس الطريقة عاوتاني التعميل لتحت، حيت خصنا نعملو الفوق ولتحت. إكس عامل شنو غيبقى هنا؟ واحد زائد شنو غيبقى هنايا؟ 3 على إكس، حيت اللي كنعمل به هنا راه كاين واحد صغير، إذا إكس كنضربها في واحد هي إكس، إذا هي 3 على إكس تساوي ليميت إكس طونفير بلس لانفيني. أنا غادي نختزل، غادي نحيد هذا مع هذا ما غيبقاوش. شنو غيبقى عندي؟ غتبقى هنا جوج إكس زائد واحد ناقص واحد على إكس كاري، هنا واحد زائد 3 على إكس. مزيان. هذا باش غيتعوض هذا كامل، غيتعوض هذا بلس لانفيني. ها هي هذا كامل شنو قلنا قبيله كيساوي؟ صفر. هذا تا واش كيساوي؟ صفر. إذا غيبقى لي بلس لانفيني زائد واحد هي بلس لانفيني، بلس لانفيني على واحد هي بلس لانفيني. هذه الطريقة ديالها. إذا ليميت إكس طونفير بلس لانفيني ديالاش جوج إكس أس اثنان زائد إكس ناقص واحد على إكس، إكس زائد 3 كتساوي بلس لانفيني. هذه الطريقة ديالي كيفاش كنخرجوها. غنكملو الشغل بالطريقة ديال الشكل المحدد ديال لانفيني كيفاش كتصايب. طريقة بالتعميل هذا هو الحل ديالها. الطريقة كيفاش كنحلو هي كندوي على التعميل ديالها، كنعمل بإكس ولا بإكس أس اثنان. هما في الغالب ديما كنعملو إما بإكس إما بإكس أس اثنان، كاع طولنا غنطولو حتى إكس أس 3، يعني هادو هما اللي كنعملو بيهم بزاف. ديما إكس و إكس أس اثنان هما اللي كيكونو بزاف. مزيان. دابا هنا غندوز واحد المثال واحد آخر، ندير واحد النوع الآخر اللي كاين في الشكل المحدد ديال لانفيني، هو النوع ديال الجذر مربع. اللي تكون فيه الجذر مربع كيفاش نتعامل معاه. مثال: احسب النهاية التالية. متى كتعطينا ليميت إكس تؤول إلى بلس لانفيني جذر جوج إكس أس اثنان زائد إكس ناقص 3 أنا ناقص إكس زائد واحد. مثلا دابا هاد النهاية هادي كيفاش كنتعاملو معاها؟ يعني ديما أول حاجة خصنا نعوضو، نديرو هنا تساوي. هنايا عندنا ديما الجذر كيخرج بلس لانفيني ديما، يعني عوضنا هنايا غيخرج لي بلس لانفيني، ومتحت عوضنا إكس هنايا بلس لانفيني يعطينا مو لانفيني زائد واحد هي مو لانفيني. إذا هذا شنو يتسمى شكل غير محدد. يعني دابا هنا شنو قلنا غادي نعملو بإكس. إذا غنجي هنا غندير ليميت إكس طونفير بلس لانفيني إكس عامل، هنا غيبقى ناقص واحد، وهنا بما أن هنا كاين واحد لتحت صغير هي تولي واحد على إكس. يعني ديما العدد ديما كنقسمو على إكس ديما، ولكن هنايا عندي مشكل، هنايا معنديش إكس برا. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نعمل إكس، خصني نخرج إكس برا. يعني خصني من هادشي كامل نخرج إكس برا. كيفاش؟ غنجي هنا غندير جذر كبير، ديما غنعمل إكس كاري. هنا نعمل إكس كاري شنو غيبقى؟ جوج. هنا شنو غيبقى؟
1 على إكس، وهنايا شنو غيبقى 3 على إكس كاري. ونعاودو تاني نكتب ليميت إكس طونفير بلس لانفيني. ديما لتحت غيبقى هاد إكس أو كاري ملي كتخرج برا شنو تنديرو ليها؟ كنديرو ليها قيمة مطلقة. هذا كيبقى بلاصتو، هذا تا هو كيبقى بلاصتو، هذا تا هو كيبقى بلاصتو، يعني هادو مكنقيسوهمش. تساوي ليميت، ديما خصكم تكتبو ليميت، ديما ضروري خصنا نكتبو ليميت هاكاك. دابا هنا القيمة مطلقة، ملي كتكون عندك بلس لانفيني راه القيمة المطلقة ديال إكس كتولي هي إكس، ملي كتكون مون لانفيني القيمة المطلقة ديال إكس كتولي ناقص إكس. دابا هنا غتولي إكس جذر 1 على إكس ناقص 3 على إكس أو كاري. هنا إكس عامل ناقص 1 زائد 1 على إكس. نفس الطريقة عاوتاني غنضرب هذا مع هذا، هنا الليميت إكس طونفير بلس لانفيني ديال الجذر 1 على إكس ناقص 3 على إكس أو كاري 1 على إكس. مزيان صافي. ملي كنختزل إكس مع إكس دابا ندوز للتعويض. هذا شنو قلنا عليه قبيل؟ شحال كيساوي؟ هذا كيساوي صفر، هذا صفر، وهذا صفر. إذا شنو غيبقى؟ غيبقى الفوق جذر 2 والتحت ناقص 1. إذا في الآخر شحال تساوي؟ ناقص جذر 2. إذا ليميت إكس طونفير بلس لانفيني ديال جذر 2 إكس زيدنا زائد إكس ناقص 3 على ناقص إكس زائد 1 كتساوي ناقص جذر 2. إذا نتوما دابا شفتو دابا الطريقة ديالي كيفاش كنديروها. هادي الطريقة كيفاش كنصايبو الطريقة ديال كيفاش كنديرو إزالة ديال شكل غير محدد ديال لانفيني للانفيني. إذا كنظن طريقة ساهلة مكاينش حاجة صعيبة. هادشي لي كاين. نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. التوفيق ليكم.